انا الكلام دي مش لادد علي، انا خابرك زين، انت الحيطه وبرياله. من الشيطان اللي وزك يا شيطانه يا ابوي، مش شيطان. الملحفه دي انا ملحفه يا عتره؟ اه اكيد يا كبير، انا ما قلتلوش حاجه يعني، هتصدق عيل صغير؟ طب احلفي. ايه؟ ما بتحلفش عشان عارفه انها بتكذب. على فكره العتر عنده حق، انا حاسس كده. هي برضو اللي قالت لي اني اقول لك ان الفلوس في البنك، وهي انت هتخوفيني برياكشناتك دي. الفلوس فين يا جوني؟ لا يعني هي موجوده، بس عملت بيها حاجه تانية يعني. كنت بعمل بيها زي استثمار بشغلها يعني. كانت عارف البين بول، كان في واحد يبيع بقى بيصفي كله، فقمت انا واخد منه كل حاجه بقى يعني صراحتي ايه؟ هو بيجي في صراحه؟ طب دلوقتي لو كان الشهر خلص كنت هتعمل ايه؟ كنت هتعمل ابديت للكذبه بتاعتك بكذبه جديده؟ ولا كنت هتسرق عشان تديني فلوسي؟ انت دماغكوا جرى فيها ايه؟ بتفكروا كيف؟ الكذب ده مفتاح كل الخطايا. الواحد بيبدا بكذبه صغيره كت العدسايه، تقعد تكبر لحد ما يتورط ويبقى غرقان في الكذب من ساس راسه. انت يا عتره، انت كذبت عشان خايف مني. شوف اتجرجرت ليه؟ تزوير وسرقه. وانت يا جولي، الكذبه ما وقفتش عندك وخلاص، دي طالت الراجل البريء وخلتني سويت سمعته وقطعت معاه. اما انت يا مربوحه، ما عاوزكيش تزعلي. أنا حاسس بيكي ومقدر. أنت كنت مفكر إن عدم الخلفة ده هيبعدني عنك؟ أنا الحمد لله ربنا رزقني في الحتة دي، عندي ولدين وبنوتة، ومش أي بنوتة كيف القمر. يعني انت متجوز عليا الصح يا كبير؟ هي فين البت دي؟ انت بنتي ومرتي وحته مني. انا ما اقدرش استغنى عنك اصلا، ولا حد يحل محلك. وعايز اقول لك على حاجه بس تجيلي على لساني دلوقتي. قول. بحبك يا جاموسه. طب وانا؟ تعال في حضن ابوك، تعال. تكذب تاني هملص لك ودنك دي، اقطعها في القطايف واحشيها لك. انت محدش يعمل لك.